الجزء بيبدأ مع بوكجو اللي بيكون قدر يلمس دويه وقت ما رجع بالزمن، ودي حاجة مستحيلة وأول مرة تحصل أصلا، وبيكون مصدوم منها بشكل كبير. بس هو شاف اللي قالت عليه وبيقول إن ممكن قوته رجعت فعلا ولا لأ، خصوصا إنه مسك إيدها وده ما كانش بيحصل خالص، ولا بيقدر يلمس حد في الماضي، وبيكون مرتبط جدا وبيقرر يشوف صورة زوجته سيون وممكن يوصل لها ولا لأ، وبيروح بيحاول في إنه يعمل ده بس مش بيعرف خالص طبعا، وبيحاول يركز أكتر عشان يرجع تاني، وبيفتكر كل حاجة كان بيحس بيها وهو معاها، وبينجح في الرجوع بالفعل وبيكون مبسوط جدا. بس ده وقت انقاذ دهولي اصلا، وبيتصدم وبيكون متضايق كتير علشان هو ازاي يكون مبسوط في الوقت ده، وبيحاول يرجع في اي لحظة ما فيهاش دوي. بس الحقيقة ان كل اللحظات اللي بيرجع فيها دوي بتكون موجودة فيها اصلا، وبيحزن كتير عشان هو ازاي ابتسم لدوي في الوقت ده، وشايف ان في مشكلة معاه علشان ازاي بيرجع لها كده، وعاوز يعرف هويتها. وبالفعل بيروح لمكان عملها وبياخدها على طول، وعاوز يعرف هي ليه بتظهر كده في حياته في كل مكان بيكون فيه، وبتكون مفكرة في انه بيطلب منها الارتباط، وشايفة في ان ده حاجة غريبة، بس بيزعق فيها علشان ممكن يكون عندها قوة التنويم المغناطيسي، ولا ده يكون قدرت تأثر على امه. ومن هنا ام هيوم بتيجي وبتروح تعرفه في انها اثرت عليه عن طريق الحب، وبتفضل تتكلم معاهم هما الاتنين، وعايزة ان دوت تكون قريبة منهم وتقعد من العمل، وبتعرفها في انها تقرب من جو اللي لسه حياته مش واضحة، وعايزاه يكون قريب منها على طول. وبالفعل بيروح وبيكون متأكد انها السبب في استعادة قوته، وبيفكر في مراقبتها، بس بيقول ان بيقرب منها علشان يروح ويحاول يرجع ويغير الماضي اللي كان فيه، واللي بيفتكر في انه كان في العمل وعرف انه يبقى اب في الوقت ده، وبيتبسط مع اصحابه وبيحضروا انهم يحتفلوا بيه، ولا وقت ما كان مع زوجته وقت ولادة اينيه وفرحانين بيها جدا. بس الحقيقة في ان الوقت ده في المدرسة حصل حريق، وهو كان مسؤول عن اطفائه مع زمايله، وان في اليوم ده في اشخاص كتير ماتوا، وخسر صاحبه كمان اللي كان مسؤول عن التنظيم ومات، وشاف ان اهله كان زعلانين عليه جدا وبيتأثروا علشان شاف ان زوجته واولاده واهله مش عايزين انه يموت خالص. فبيعدي الوقت وبيروح لمكان عملهم وبيحاول يتمالك نفسه شويه بعيد عن اللي شافه ده، وبيقرر يرجع لوقت ولاده اينيه، وده لحظه سعيده هيعيشها على طول. بس وقتها شاف انه مش بيقدر يلمس اي حاجه في الماضي خالص، ومستغرب من ان الباب ده كان متلون كده، وده على عكس كل حاجه انها باته كالعاده، وقرر انه يلمس الباب ده بالفعل ويمسكه ويقدر يتحكم فيه. وبيشوف وقت ما كان مع زوجته وبنته، وبيقرر يمشي ويشوف اللي حصل في المشفى، ووقتها قرر يمشي ويروح جري الحريق علشان يعرف ينقذ صاحبه اللي مات، وبيجري بكل قوته، وبيلاقي ان كل الطلاب بيعانوا من الاختناق بسبب ان الحريق كان كبير، وبيشوف اللي حصل وقتها، وبيتابع زميله جيونغ اللي مات واللي بيكون شايل الماسك عشان ما عادش معاه اكسجين، بس قرر يروح عشان ينقذ اخر شخص موجود. ووقت ما دخل المبنى انهار عليه على طول ووقع، وده اللي بيصدم جو جدا، وبيقرر يروح ويشوف الاشخاص اللي وقع فوقهم وكل الانفجارات اللي حصلت، وشايف ان دي لحظه مميزه علشان هو فتح الباب، وبيفتكر كل كلامه مع زوجته باللي عمله، وبيكون بيرجع كل شويه نفس الحاجه، وده علشان يقدر يغير اللي حصل ووقوع المبنى على صاحبه جيونغ ومحاوله انقاذه باكتر من طريقه، وكل شويه يرجع لنفس اللحظه ويحاول انقاذه اصلا، وبيجرب طرق مختلفه لحاجه ممكن يعملها او حاجه ممكن يلمسها، وبيفضل يجرب ويدور على اي حاجه موجوده، وان الانفجار حصل بسبب وجود مواد مشتعله في المبنى، وكل شويه بوكجو بيحاول يوصل ويوقف اللي حصل، بس في النهايه مش بيقدر يغير ده. فبيعدي الوقت بعد الحادث ده وقرر يروح لما شاف حريق، بس بيكون لسه مش قادر يتكيف على اللي حصل، والحال انه سابهم ورجع اللحظه السعيده دي، ومش قادر يتجاوز موت صاحبه خالص، وهو بيكون لسه مش قادر ينسى الاطفال ولا زميله اللي ماتوا قدام عينه، وعلشان كان رئيسه بيكون عاوزه يراجع دكتور ويدور على عمل تاني احسن، وبيفضل شايف نفسه مش قادر ينقذ اي حاجه. فبنروح لإينيه اللي بتكون مع ماسيون، وبتعرفها في ان ابوها عنده قوه خارقه وبيساعد الناس زي الابطال الخارقين كده، وحرفيا كل محاولات جو في تغيير الماضي بتفشل، وفضل يرجع لنفس اللحظه دي لسنين كتيره علشان مش قادر يغير الماضي خالص. ففي يوم بيكون رايحين يخرجوا، وده علشان يفرحوا شويه في حديقه الحيوان، بس يوم بتعرفه في انها تاخد ناو تمشي، وفجاه بيختفي من قدامها لما بيحزن وبتتاثر منه كتير، بس هو بيكون مش قادر يغير اي حاجه من اللي حصلت، وشايفه في انه لو اختفى من تاني فلما يرجع مش هتكون موجوده، وفعلا ده اللي بيحصل، وبتعمل حادث وهو بيكون موجود وما عملش الحادث معاها علشان كان متخاف، وبيقرر ما يتابعش ده وهو بيمشي. فبنروح تخطيط هونغ وكانغ ودوهي وتايونغ، وده على التغلغل اللي قلب بوك وهونغ شايفه في ان عندهم امراض كتيره، وبيخططوا للاستيلاء على كل اموالهم، وبيتفقوا على ده بالفعل وبيشربوا علشان مش هيبقى سهل عليها تعينها كوصايا. فبيعدي اليوم مع دوهي اللي بيكون معاها ورد، وبتروح لجو علشان ناوية تتجرأ بما انها تدخل قلبه، بس الكل بيحضر هنا وبيشوفوها، وبتعرفها في ان جو هو اللي جاب لها الورد ده، وطبعا يوم بتكون مذهوله وشايفه في انه رجع طبيعته من تاني، بس ده بيعصب جو جدا وبيقول انه ما جابش لها الزهور ولا طلب منها تيجي تعيش هنا، وعلشان
وعلشان كده بتعصب وبيقرر ياخدها ويواجهها في انها اللي بتكذب وامتى اداها الزهور دي وفين. فبتعرفه في ان اداها عند النافوره وانه حضنها كمان، وده بيصدمه جدا ومش مصدق وبيفكر في انه كان سكران. وبتفضل تواجهه باللي حصل وانه لا بيبين في انها بتكذب كده، وعلشان كده بيروح يتضايق ويدخل لوحده وعاوز يعرف ايه اللي بيحصل له اصلا. فبتروح تقعد مع يوم وسون وبياكلوا سوا وعايزين ان اينيه ترحب ليها علشان هي تكون معاهم حاليا. وبتبدا هيوم تعرفها في ان اينيه لسه مش عندها قوه خارقه، واللي بتكون شايفه في ان مفيش حد بيعبرها في المدرسه، وبتكون حزينه بس بتمشي وبتقول انها ممكن تتجسس على اي حد من غير ما حد يشوف. وفجاه بتيجي البنت دي وبتعرض عليها انها تنضم لنادي الرقص بما انهم محتاجين اشخاص، وبتفكر بلمس نضارتها بس بترفض تعمل ده وبتصرخ، وده بيخلي جون ياخد باله وبتمشي. فبنروح لعرض الازياء ده واللي البنت دي بتكون فيه وهي مرتبكه وبتقع، وعلشان كده بتظهر دونغ فيه وهي رفيعه جدا ومن الواضح انها خست اصلا، وده اللي الكل بيروح يرحب بيها وبتكون فرحانه كتير. وبيجي لها هدايا وبتروح تلبس الحذاء ده، بس بتقرر تطلع على السطح وبتطير في المدينه كلها، وبتكون مبسوطه بشكل كبير من اللي عملته، وبيكون عندها قدره الطيران اصلا. بس فجاه بتشوف نفسها انها بقت تخينه ورجعت لطبيعتها ومش عارفه تطير خالص. وكل ده ودونغ بتكون بتحلم بحياتها اللي فاتت. فانا بيجي لها اشخاص عشان تبيع البيت اللي هي فيه ده، وبتروح جري لهيوم وبتتفاجئ بوجود دو هناك، وبتكون متضايقه من وجودها وشاكه، بس دو بتسجل لهم كل حاجه، وهيوم بتقول انها محتاجه مال حاليا، وهيبدا يجي لها الاحلام وهتنام وهتبدا تحلم، وبتروح تتفاجئ من انها نامت فعلا، بس بتسمع صوته وتطلع ومش بتلاقي حد، وجو بيشوفها وبيستغرب منها، وبتروح تعرف عصابتهم علشان لازم يخلوا بالهم منهم وعايزين يستولوا عليهم بسرعه. فبيعدي الوقت وبتروح تتغلغل في العيله كلها، وبترفض دونغ تنضم ليها، وكمان سون بيكون هيخرج، واول ما اينيه بتروح مش بتعبرها، وعلشان كده بتروح تسال جو عن اينيه وعن اللي بتحس بيه، واللي بيعرفها في انها بتكون مش مهتميه باي حاجه، وده بتبين في انها عايزاها تاكل الطعام اللي بتحبه، وده وسط ما بتكون بتاكل بتقلع نضارتها، وبتكون اينيه مش عايزه اي حد يشوف عينها، وبتعرفها باللي حصل، وبتقرر تاخدها وتحط لها مكياج، وبتعرفها في انها تظهر نفسها وتحاول تبينها وبتحببها في نفسها اكتر من الاول، وده اللي جو بيكون شايفه وبيكون فرحان كتير. ودهوي بتلاحظ ده، بس فجأة عيون اينيه بتبان قوتها فيها، وبتسمع دهوية بتقول ان هي المفتاح عندها، وبتقوم تمشي على طول، ومن الواضح ان قوة اينيه انها تسمع الكلام اللي الشخص بيقوله جواه. فبيعدي اليوم والبنت دي بتشوف اينيه وهي بتحط مكياج وبتشيل النضاره واللي من غيرها مش بتشوف، وبتفضل في انها تكون مخفيه، بس انا جون بيجي وبتسمع من جواه انه بيقول انها جميله، وبتتفاجئ كتير وبتقرر تنضم للنادي بتاعهم. فبنروح لدونغ اللي بتكون لسه تخينه زي ما هي، وبترفض ان كان يتقرب ليها، وكمان عن حبيبها بيبعد عنها بحجه انه يعمل جراحه، وعلشان كده بتعزم الاشخاص في المطعم ده، وبتروح بس بتشوف كانغ مع هان حبيبها، وبتقرر تروح وراهم جري وبتطلع على السلم كمان، وهان بيكون بيقرب من كانغ وبيبوسها، ودونغ بتشوف ده وبتتصدم وبتمشي. فدونغ بتروح تبكي لوحدها، وهان بيعرفها في انه عاوز يبعد عنها علشان مفتقد لشكلها وروحها القديمه وعاوزه تهتم بنفسها، وده اللي هي بتوافق عليه وبتبعده. فدوي بتنادى على الكل عشان العشاء، بس المناديل بتمسك في النار وطبعا بيكون عندها فوبيا، وجو بيجي وبيلحقها، بس انها بتيجي وبتنضم ليهم على الطعام وبياكلوا لاول مره مع بعض. فبيعدي الوقت ودوي بتحاول تتقرب منه اكتر وبتاثر فيه بالفعل، وبيكون شايف في انها الوحيده اللي بتحس بيه لما بيرجع، وبيتردد في شراء الزهور، وفجاه بيختفي مع الزهور وبيفتكر وقت ما شاف نفسه وبيروح وراها، وقرر يقدم لها الزهور علشان هي تكون منقذته هو وبنته، اما هو علشان ينقذها فلازم يبعد عنه، وبيقرب عليها وبتشوفه بالفعل في الماضي وبيقرر ما يحضنهاش، بس بيعمل ده غصب عنه وبيركزوا ببعض وبيتصدم. فهيوم بتكون حزينه كتير ومصدعه، في حين ان سون بيكون في المقهى بيرقص وتايونغ مصوره وهو مع بنت. فدونغ بتوصل وبتشك ان في حاجه في الشاي، وعلشان كده وهي بتشرب منه، ودونغ تفضل متابعاها ومش عايزه انها تنام، ودونغ متابعاها بس بتمشي، وده بتتابعها وبتتسحب وبتشوف انها بتدور على مال وبتصورها وهي بتسرق، بس ده بتكون بتنام وبتفوق نفسها وبتصورها وهي بتحاول توصل وبتطير، وبتصدم دوهي اللي بتخاف وبتقوم تجري وبتشوف ان البيت ده مسكون وبتخاف جدا، بس جو بيمسكها وهي مرعوبه وبتشوف ان محدش ماسكها في المرايه وبتخاف بشكل كبير. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ده حلوين. سلام.